104 mètres cubes jour يوم. Donc بهذه الحصة رانا قلت الجمعة باش نقسموها على حسب البلديات، لان عندنا شوية حساسية. انا عندي حاليا راه عندي زيت صافي، بدات la demande تزيد عندي ثاني في حساسنا و ال forage مازال ما درناش مصير. من يكون التوزيع غادي نبعثوها للسيارة وان شاء الله تكون amélioration. هاد الكوطا خصني نشوفها في الميدان الاسابيع القادمة تبان الى نقد نكاردي ال programme distribution اللي راه عموما نهار بنهار. كاين journée sur 4، journée sur 5، la majorité c'est journée sur. Donc من نديرها في التطبيق نكونفيرمي لكم pareil. بخصوص السيد المدير على الكوطا تاعنا المحترمة، هذا بغيت نعرف.